تنمر حتى هو ما غنيتش عليه. شي سينجل ديالكم انا غنغنيو كاملين، غادي نبارطاجيو كاملين. شوف سي تري سامبل، غادي نديرو اغنيه مشتركه غنسميوها التنمر سلاش متفائل. سي مهدي، لقيتي خدمه ولا مازال؟ مازال. en cours de téléchargement. دابا لا شونسون يلاه خرجت وهذاك بحال قلتي سي مون سي في. لا شونسون هي لو سي في ديالي. انت الكاتب والملحن ديال الاغنيه، كيفاش جاتك الفكره؟ La situation actuelle, Covid-19, la situation de l'art et les artistes, ديال المواطنين العاديين، ديال اي واحد، النجار، الجزار، الخضار، السيرور، الناس اللي عندهم شواهد، كلشي جالس، كلشي مشومر. الوغ اوتوماتيكمون انا كفنان قلت تيان جو في فيغ اون شونسون اللي تكون كرساله وكصيحه ديال هاد الازمه اللي طال. واش فايت قلبتي على خدمه؟ سي تري سامبل، انا من المدرسه للميكرو. صافي دير انا ماشي شي واحد اللي كان كيدفع لي سي في لي بونك ولا كيدفع لي سونتر دابيل. انا ديريكتومون خرجت من الموسيقى، مشيت ديريكتومون للميكرو. ساعه في 17 عام بديت كنقلب على خدمتي في الموسيقى، الطلوع بالهبوط ديالها بكل شيء ليها. وفوالا سي سا، يعني هكا كيفاش بدات الامور وتلقيت راسي فوالا، ولات الحرفه ديالي، ولات الخدمه ديالي هي الموسيقى. شنو التكوين الدراسي ديالك؟ بقيت لو ليسي انايا جوسكو باك، و ابري سا جي فيري فيغ لا ميوزيك. يعني ما كملتش، انا 17 عام كنقول لك، يعني 17 عام خرجت الدومين ديال الغناء ونقلب على راسي وبزاف الحوايج. انا الموسيقى تعلمتها في الشارع، يعني ماشي شي واحد يدخل الكونسيرفاتوار وداكشي ديال لا، الموسيقى تعلمتها مع لي ميوزيسيان، مع الاحتكاك، داكشي ديال التكوين الموسيقي. كاين التكوين المهني وكاين التكوين الموسيقي. حنا خرجنا تعلمنا الموسيقى في الشارع. الوغ ابري عاد ديفلوبينا، عاد ولات اكاديميك. مي في الاول كانت موسيقى يعني هكا، كان داكشي فطري، ومع التجربه ومع الاحتكاك سي كوم سا كومونس سي ديفلوبي. شنو هي اول خدمه خديتي عليها ان كاشي؟ اول خدمه هي كتبت كلمات لواحد لو شونتور، هادشي واقيلا في التسعينات كنقول لك. كتبت ليه بعتهم واقيلا ب 1500 درهم. هذه اول كاشي ديالي غنشدو من شي حاجه ديال الموسيقى. وصافي من موراها عاد مون بروميي كاشي جو مابيل انايا كان 5000 درهم ليبوك. وبيان سور خدمت فابور، راه يعني ديك 5000 درهم خدمتي 5000 مره فابور، وواحد نهار تخلصتي سيتو. يعني ماشي اول كاشي من اول خدمه. راه خدامي ديال فابور هما اللي كانوا بزاف، وكلشي كان فابور. اون فادير كتخدم بزاف الحوايج فابور. مي عاد داك لو بروميي جيتي اونكور جون، ديك الساعه كانت عندي واقيلا 18 ولا شي حاجه بحال هكا. شحال من عام وانت كتنشط في المجال الفني؟ وحس بها 97 2022. دابا نقولوا حنا 20 بلا ما نحسبوا دوك نحيد ندير معاك المزيان، نخليو غير 20. ما هي اللي حسبتها بالديتاي راه بزاف. نقولوا حنا 20 عام، نحسبوا حنا غير من لو بروميي البوم ديالي اللي خرج في 2021 هي 20. مون بروميي البوم انا خرج في 2001 اكزاكتومون، في 6 ديال الاغاني. داك الساعه كنت درت ان ديو مع ان رابور وان ديو مع شونتوز وغنيت ار ان بي تو سا. سيتي في 2001، راه باقي عندي هذاك بالضبط 2021 هي 20. ما نهضروش على افون، خلينا حنا في الالفينات. كيفاش اختاريتي اسم السي مهدي؟ الوغ الاسم ديالي هو المهدي بن ابراهيم، والاسم الفني هو السي مهدي. السي مهدي جات من سي تو سامبلومون سي بور سو ديفيرونسيي، ولا اون فا دير كو جات من ديك لا سامباتي اللي كتكون عندي مع الناس. سا فا دير سامباتيك مهدي، لا اس اي مهدي، سامباتيك مهدي. سيتي ان بو بري هذه هي الفكره. ولكن ماشي ديك السي مهدي ديال السي مهدي مسيو فلان، سي محمد، سي عبد الحق، سي لا. السي مهدي سيتي غادا مع لو ستيل، يعني غادا مع لو ستيل اللي بديت به. ساكادو كلشي في كازا، امتي كونط بونكير، دوك الاغاني ديكالي، المواضيع الاجتماعيه ايتو، كان خاص واحد الاسم تا هو يكون ديكالي. الوغ اوتوماتيكمون ديك السي مهدي فيكو ما كان حتى شي واحد داك الساعه مسمي راسو السي مهدي، وباقي واقيلا لحد الساعه ما كاين حتى شي واحد سميتو السي مهدي. الوغ قلت هذه هي السميه ديالي. ولكن غير لوريجيناليتي ديال السميه هي راه عاونتني باش نتعرف. واحد الفنان ما شنو كيسحاب راسو مسمي راسو السي مهدي. فهمتي؟ ستيل الغنائي ديالك مختلف، واش هو اختيار او صدفه؟ لا، وهو كانت اون ريشيرش، حيت ما يمكنش غادي يكون يجي بوحدو، ما يمكنش. يعني كانت واحد كيف ما قلت لك انا 97 2007 كانت واحد 10 سنين. ديك 10 سنين كانت فيها التماره، كانت فيها الخدمه، كان فيها بحال قلتي ان ستاج. كتلاقى مع الناس، كتلاقى مع لي ستوديو، كتشوف، كتعلم، كتعرف. الوغ اوتوماتيكمون
مني جاتني جمعت واحد الباجاج ميوزيكال، كنت كنسمع بزاف الامور تما فين خرجت هذا لو ستيل اللي بالفرنسي وبالعربيه وما هو راي، ما هو غربي، ما هو عربي، ما هو موسيقى عصريه، واحد الشكل غنائي اللي كيهضر على المواضيع الاجتماعيه بواحد ستيل وبواحد الطريقه فيها واحد شويه ديال الكوميك وفيها واحد شويه ديال لو كوتي درول. شنو سر استمرارك في الفن لسنوات؟ مره كندير اغاني مختلفه وغاده مع مثلا ليغو ديال ديك الوقيته اللي كتكون بحال دابا مثلا درت ديو مع انا ديال جوديا مع جوديا، انا كان ديك الساعه راي ارين بي، كنت درت ديو مع سامي اقريو، كان ديكالي حسن الفتى هو عبد الرحيم الصويري وبزاف ديال الاشكال الغنائيه. فوالا مؤخرا كنت درت واحد البارتيسيباسيون ديالي في واحد الكليب مع واحد لا شونتور سميتها دعاء، الكليب كان من اخراج سعيد مساريه، كنت مثلت الدور ديال الكوبوي ديال شريف. يعني كنحاول ندير دي فوا دي شوز اللي بعاد عليا ولكن كنتقنهم باش ما نكونش عاوتاني باش ما نوليش عاوتاني مونوتون، تبقى دير غير داكشي ديالك عاوتاني سي با بون. خاصك تحاول مره تطور راسك ودير دي ميزاجور باش تمشي شويه مع سكي سباس اوجوردي، مي ديما خلي لا توش ديالك. مؤخرا تعرضتي للتنمر بطريقه بشعه، كيفاش كتعامل معاه؟ بالعكس فريمون ما كنحس حتى شي حاجه كونتر هذوك الناس اللي كيديروا هذاك الشيء كامل. بون صافي دابا سي دي زاني دابا هادشي وانا بادي معايا راه من 2020 تقريبا وهادشي بدا. الوغ بالعكس ما عني حتى شي، ما كنحس حتى شي حاجه زعما مقيساني ولا ضراني في خاطري ولا ضراني في نفسي ولا والو، زعما جو نو ريسون غيان. انا بالعكس كنتاسف لدوك الناس كنقول لهم سمحوا لي باسكو ما كنحس بوالو اتجاهكم، كتضلوا كديروا دي زيفور ولا كتضلوا كديروا شي حوايج يمكن اللي غادي ياثروا فيا، مي انا راه فريمون ما كنحس بوالو. يمكن حيت دقيت ديك الجرعه الثانيه واقيلا حيدات لي الاحساس، دابا انا ساعدي من الاحساس فرونشمون ما كنحس حتى شي حاجه واتاسف الا كنتو كديروا مجهودات وكتفتكروا ولا كتضحكوني. كندخل ملي كنبغي نضحك مره كندخل كنستونا معكم وشكرا. حجبتي التعاليق من حسابك في انستغرام، واش التنمر هو السبب؟ يقدر شي فيديو مثلا كان ديزاكتيفي كلشي مثلا باسكو يقدر مثلا ديك لا فيديو مثلا غيتشوفها مثلا شي واحد كنعرفو ولا شي بارتنير ولا شي واحد مثلا اللي ما عنده ما يدير داكشي الهضره الحامضه اللي ما غتفيدو بتا حاجه. اما بالعكس ديك الحموضه انا اللي كدار ما كتطلع ليا غير داك لوطو دو لاسيد اللي كيخلي دابا شنو كيدير داكشي كيخلي غير لي باج كيتحركوا. بالنسبه لي انا راه بالعكس كتعاونوني رجوله. شنو المواضيع اللي غتطرق ليها في الاعمال الجايه ديالك؟ الالبوم اللي جاي فيه بزاف ديال لي سوجي جداد، مي اغلبيه تقريبا في هذا الالبوم ما نكون واقيلا ضربت الدوره، غنكون كملت كل شيء حيت كاع المواضيع تقريبا درت عليهم. نقدر نكون باقي ما غنيتش على الطفل سا سي فري، نقدر تكون مازال ما درتهاش. اما تقريبا كل شيء مواضيع الحب، الهجره، الشوماج، البطاله، الضحك، باقي التنمر حتى هو ما غنيتش عليه. شي سينجل ديالكم انا غنغنيو كاملين، غادي نبارطاجيو كاملين. شوف سي تري سامبل، غادي نديرو اغنيه مشتركه غنسميوها التنمر متفائل. جمهوري والمتتبعين ديال اب تي في تسناو ديما الجديد من هذا المنبر. شوف ديما رجوله. Comme si je n'existais pas, elle est passée à côté de moi, sans un regard, reine de Saba. J'ai dit Aïcha, prends tout est pour toi. Voici les perles, les bijoux, aussi le retour de ton cou. Les fruits bien mûrs au goût de miel. Ma vie, Aïcha, si tu m'aimes. Oh, Aïcha, écoute-moi. تعليقاتكم كتهمنا، وما تنسوش تابوناو باش يوصلكم دائما الجديد.